Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une dernière séance concernant le cours de l'énergie électrique, طاقة الكهربائية. إذن dans une installation domestique, واحد التركيب منزلي en fonction des appareils suivants يعني pendant 4 heures par jour. يعني كل يوم كنخدموها 4 ساعات، وهاد عندنا طيلة الشهر كامل، يعني وهداك الشهر فيه 30 جوغ. لا طونسيون ايكال ا 220. عندنا 4 لامب، هاهما عاطينا كل لامب فيه 100 واط، تلفزيون 40 واط، ان ريفريجيرون مبرد 160 واط. إذا السؤال الأول، la première question, calculer l'énergie électrique consommée par les appareils électriques en kilowattheure puis en joule. On va la voir. بالنسبة la première question, l'énergie électrique consommée en kilowattheure. عندنا E est égal P total في le temps. إذا عندنا E est égal P total هي شناهي؟ عندنا 4 لامب فوا 100. إذا 4 فوا 100 بليس التلفزيون عندنا 40 واط بليس 160 ديال الريفريجيرون. وهادشي كامل فاش غنضربوه في لو طون. لو طون عندنا شناهو؟ هو 4 اور. 4 اور طيلة 30 جوغ، يعني نضربوها في 4 اور وفي 30 جوغ. دونك او إتيغال، نحاولو نحسبو هادي. إذا عندنا 4 فوا 100 هي 400 بليس 40 هي 440 بليس 160 هي 600. 600 غنضربوها في 4 تعطينا 2400، وغنضربوها في 30 تعطينا 72000 وات اور. وات اور، ولا قسمنا على 1000 تعطينا 72 كيلو وات اور. Voilà pour cette question. بغينا en joule، سي سامبل en joule. نحاولو نديروها، إذا هنا نديرو واحد لاكولة أخرى. إذا en joule عندنا او إتيغال، كنشدو هادي اللي خرجنا 72000 وات اور ونضربوها في 3600. نضربوها في 3600 غتعطينا 259 مليون 200 جول. ولو بغينا نديرو كيلو جول تعطينا 259 كيلو جول. إذا هادي هي بخومييغ كيستيون. La deuxième question, compléter l'énergie dans le compteur. حنا عطاونا في le 1er avril، يعني في الأول كان 2000. هنا لا كونسوماسيون بوندون 30 جوغ اللي حسبنا شحال تولي هنايا في الكونسوماسيون. إذا غنضيفو هاديك الإنرجي اللي لقينا هي شحال؟ لقينا الإنرجي كونسومي هي 72 كيلو وات اور. إذا غتولي هنا 2072 كيلو وات اور، يعني غنضيفو 2000 بليس 72. فوالا الإنرجي فينال اللي قلنا غنلقاو هي الإنرجي إنيسيال بليس هاد 72 اللي لقينا. دونك إتيغال 2000 بليس 72 سي 2072 kilowatts heure. On va passer à la troisième question. La troisième question,
1 kWh est facturé par 0,8 dirhams. Quel est le prix de fonctionnement? C'est simple, la règle de 3. إذا هنا لا ريغل دو 3 بالنسبة للبري دو فونكسيونمون عندنا 1 كيلووات كيتحسب ب 0,8 درهم. حنا شحال لقينا 72 كيلووات اور. غنديرو لها إكس. إذا إكس إتيكال هاد إكس هذا لو مونطون غنشدو 72 نضربوه في 0,8 غير جوج 3 نقسمو على 1. إذا 72 فوا 0,8 تعطينا 57,6 dirhams. 57,6 dirhams. Voilà la réponse. On va passer à la quatrième question. بالنسبة للquatrième question, sachant que le compteur fait 36 000 tours. يعني قرص العداد كيدير 36,000 دورة. calculer la constante du compteur يعني ثابتة العداد. بالنسبة لا constante du compteur كنعرفو أن E est égal à 1 fois C. Donc la constante C est égale à E sur N. E راه عطاوها لينا لأنو خرجناها قبيلة هي 72 غنخدمو بالوات اور، و N راه عطاوها لينا هي 36,000. إذا تخرج لينا إلا قسمنا تخرج لينا دو وهنا غنديرو وات اور باغ تور. علاش هادي راه بالوات اور وهادي بالتور؟ إذا وات اور باغ تور ديما كتكون لا كونستونط تقريبا فيها 1.8 جوج 2.5 3 4 يعني كتكون صغيرة متكونش بزاف مكتكونش كبيرة. ندوزو لا سينكيام كيسيون. بالنسبة لا سينكيام كيسيون dans le disjoncteur only Imax عطاونا Imax هي 30 أمبير. calculer l'intensité du courant et total qui circule dans le circuit. نبداو هاد لا كيسيون هذا. إذا هنا لانتونسيتي توتال، إذا خاصنا نعرفو شنو هي بعدا لا بويسونس توتال. لا بويسونس توتال ديجا حسبناها هي هادي، هي 4 فوا 100 هي 400 بليس 40 بليس 160 هي 600 واط. إذا إلا بغينا نلقاو عندنا البويسونس توتال تيغال U فوا I توتال. إذا إلا بغينا نلقاو إي توتال كتخرج لنا لا بويسونس توتال سيغ U. إذا هنا هي 600 سيغ 220 عطاونا U هي 220. إذا 600 نقسمو على 220 غتعطينا، نحاولو نكملو هنا، غتعطينا أن U توتال تيغال 2,72 أمبير. إذا هادي لا كيسيون أ. بالنسبة لا كيسيون B, est-ce qu'on peut fonctionner les appareils en même temps sans interpréter يعني interpréter du courant électrique يعني بلا ما نفصلو التيار الكهربائي، بلا ما نفصلو التيار الكهربائي. إذا هنا عندنا غنحاولو نقارنو إيماكس مع إي توتال. إذا هنا السؤال est-ce qu'on peut fonctionner les appareils en même temps sans interrupteur du courant يعني بلا ما تصل لينا التيار الكهربائي. نحاول نشوف هاد الكيسيون. هنا غنقولو بما أن التوتال est inférieur à Imax ديال الديجونكتور، دونك
on peut faire fonctionner tous les appareils. En même temps. Voilà pour cet exercice.